تعمل لي غنوة عن اليمن من المطرب مصطفى مغربي. تفضل يا عم مصطفى. سعادتي طبعا ان انا اكون في هذا المكان القمر، ولي الشرف ان انا اكتب تلحين كلمتين لشعراء من اليمن الشقيق. اولها امي الحبيبه في امي للدكتور قاسم المحبشي، واغنيه وطني للاستاذه فكريه مسعود. فلو اتسع لي الراي قصيده امي لشعر الاستاذ قاسم المحبشي. لأمي الحبيبة أمي يا كل أيام عمري، لأمي الحبيبة أمي يا كل أيام عمري، أمسي ويومي وغدوي، أمسي ويومي وغدوي، وصدرا إذا ضاقت الأرض بي يتسعني، لمن علمتني الكلام، لمن بسم الله الرحمن الرحيم لمن أرضعتني بعد الفطام، لمن علمتني الخطى والكلام، لمن أرضعتني بعد الفطام، لمن علمتني الخطى والكلام، لمن أوقظت لي شموع الظلام، لمن أوقظت لي شموع الظلام، لمن تحت أقدامها جنات ربي لها وحدها نبضات قلبي، لها وحدها روحي وعقلي، لها وحدها نبضات قلبي، لها وحدها روحي وعقلي، أبوء بروحي ودمعي لمن أنجبتني، لأمي الحبيبة أمي. القصيدة الفكرية بعنوان وطني للأستاذة فكرية مسعود. تقول وطني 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 وطني، في عيني أنت ومن أقصاك إلى أقصى مغلول في صدري أنت، من صدرك أنساب شروقي وأنا المصلوب بأرجائك، ألتصق بجلدك يا يمن يا يمن يا يمن. وطني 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 وطني، من لي إلاك سيعصمني والموت يدمدم يا وطني، من لي إلاك سيعصمني والموت يدمدم يا وطني، سأكون السيف بكفيك ليموت الغازي والباغي والظامئ للذنب بعرقي، فارفعني ألمع كالبرق كي يعرف أهلي يا يمن، فارفعني ألمع كالبرق كي يعرف أهلي يا يمن. وطني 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 وطني. شكرا. مصطفى مغربي، جميل.
الاستاذ الدكتور يا مسعود، شكرا له وشكرا جزيلا.